انا من اهل الناصريه، وعفت بيتي وعفت شغلي وانتجهت للحسين، لان انا 20 سنة ما عندي جهال، ورحت من مقصر وتمنيت وطلبت من الحسين والطاني سجاد والطاني حورية، واعتنيت عازي السيدة زينب عليه السلام وفاطمة الزهراء، وهذا وعد وي الحسين ما انسى الاخر قطرة دم بيه. شوف الزوار هاي الحلوة، هاي مسيره الحسين ان شاء الله ما تنقطع طول العمر.